سورة الغاشية مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع. ليس لهم طعام إلا من ضريع.